Syria on Wednesday joined China's Belt and Road Initiative. A Syrian official said the admission revives the old role of Syria on the ancient Silk Road. لقد كانت سوريا إحدى الدول الأساسية في طريق الحرير القديم، خاصة مدينتي حلب وتدمر، ولذلك نحن ننعش هذا الطريق من خلال انضمامنا لهذه المبادرة التي ستساهم بشكل أو بآخر إلى تعزيز التعاون المشترك على الأقل بين بلدينا الصديقين، وسيكون هناك أيضا تعاون متعدد الأطراف من ثم مع دول الجوار، الدول التي ترغب بالتعاون مع سوريا من خلال انضمامها إلى هذه المبادرة. منذ اليوم أصبحت سوريا عضوا جديدا للمبادرة، لكن هناك إجراءات ما زالت يحتاج إلى أن نمر بها لكي تصبح سوريا عضوا رسميا.